تماشاهم تماشاتي وتريهم أتغزي فهم سارو أمي طجن تزيرين ونبذا طج ميدي تدو أدامت الساقين تماشاهوت تفونسي وجيرين إلا يوان يسعى ثمطوث ساعة ثلاثة وقاردين اسمي غاسي ثمار ثمطوث إني تموت ترني يوتي يليس تموت ثم مضريتي دريفس يعني تمطوث تمطوني تكره غير بيب النينس تكره تقشيشني تكره قشيشني الميدي هنا ميدي بوتو ساوت ساعة تقشيش ديال نتات اسمي مثل شيطوح تقول ثنا تقشيش النظام تموت ازا تقشيش ثنية قشيش ثنية تموت اس تناسي ورقيس تمرض يار يماس هكا يديسين تكنا نينس نيمون تمزواروت ناس تمرض يارست اسمي تمرض يارست زيكني خطر الساعة ما غندي غضمان يتميلوك طمني قديسيني طمني قماسني دينا ديك الزكا سفلات تميلين دكاكين اسمي همتنا تمضريت ما تزكوات يارسن كنا غير مسكيت مدي روح غدوني قليسة كذا غدوني نسنتات وتمريلين نارا وانا مكذا زكوارني السيما يمسني مسكيت سني ماني ما ماضن يكما نور مساواضن وريم خدمة غالي خما يكوز زكوار هيرانا وريم كارم صوضني غضماني خاطر يكوز تزكواتني يارسن ثينا تخرحيتين اسمي توهم تكساسن القوت تخدم فلاسن الفاطر نوثني ساعة تفونست سيني مبقنا الخلا غتطضن مبقن سخم تشان أربعان يدي سيني تكاسي الأرباح توقن غتوزو توقن غتيمغور وذاك الله يبارك مقرات توريد تزكو عندي مليالين قشيشنا كو بقشيشني أكني غير ميدي يبس ناسي اللي صاد تروح ذا تدوض عندها تشانات تشان دا قيمة قيمة تروح تدايد السن كسان الميدي مي عيان عرفنا المعيان نروح نطضن كفوناس ثنية ثنية ميرني تعدى تروح لنتا تطض هكا تروح تطض توتي تسلجار صوض ساكا قال في الجار سقان مدن توتي تسلجار صدر على سي طيس هكا ميد بوساخان حكاية سيدي يماس سقسات يماس الناس شو ميخ من هكا الناس ما راح نوث مثني وطن ديك فوناست نروح نطض غولا ذنكيني توتي تسلجار ستغيقي تعدى الناس ورقيس استحرم هذا توتفون سقط زنزض أثمطت عهدة ثمطوثيب الناس عهدة توت زنزض ثيق براويب الناس تحرم الناس هذا تزنزض ميدي مي تغلب تيبوت السوق هكا تيبو السوق روح نتبع وراويس هكا نبغي نتساوى من تمدنا تاغن تعجبيث نتفونس ياشكي تملحات وإذا كيما تبع تعقيضن قرنس تفونس تيقو جنور تنزور ترهن تفونس تيقو جنور تنزور ترهن إما الغاشي وخانوك تفونس تني وكينا تاغن هرمي تبديت يراتيد هكا تيدير الناس واش غا تيدير الناس وكينا تاغن مدن تاين الناس ثورة ما تبغض تعاود تزنزر غتزرود أو ذاك ميهضر بغا تمطوط عود غتمطوط في الراويس تلقي ديما السن الناس ثورة غتزرود وذاك ترون تروح حنا ليما السن رز كاني ترون حنا مغرز مني ناس مغرز من الظرف لا كان نخدم ثاني بابا يجري تفونست الناس راح ولادي ضربت سكر شتي من وين تيفك نغتفع بالقمة ثوان شوف رز كاني إما ودي قاربو تساويل عاد يجري تفونست بابا السن هكا مي تيجري نانا سبب فكا كرشي وني اش اسخمر الناس فكا كان كرشي حواجيت الناس يربح خاطر بس نحمليتن يفكيسنا كرشي وني
ينغرس نفوز كاني قماثسن، أكيد ينغرس فوز كاني قماثسن، ما تدينا تجعبو بين، ما تضربها تجعبو بين، سنة بويدي سنة تاممت. قيمنا مالوزن هذا حنا رز كاني قماثسن هاد الطظن، يونا ديال تجعبو بويدي وقت تاممت، تبغي ديال تجعبو بويدي وقت تاممت. أكني دي غنتوهم، ماشي الرقاقة أنا قلت زكوا عندي من داني أنا كساسن تلفوناس كساسن الناس دي غير لسان ذا صحة تنتبع عندها تشانا تشاد عندها سوانا تصبر أتروح تبعيث لعب نرمي عين راح ننتظر ديك جعبو بين النية. أنا ميدي مول نتا تعدى الطا حاشا وسلة في كايسي دي مارني غار صدرك تبردمت تبردمت قناس دي دمني دي زورانن أرصدني حاشا وسلة زكوا إلا ورصد دم الليل كلمة الطض زي ما تبردمت دي دم ريك ورصدني حاشا وسلة ثوغات تحكاية شي يماس الناس شو تشانسا الناس تجعبو بين أفوز كا قماثسن يد التظن كيما نوني مي التظن دوثي تسامت كيما تضغ دا صرك تبردمت تعدى تروح بين المس قسمي تجعبو بيني هكا قسمي تجعبو بيني خلف التد أتقول ذي غني ثوغال تروح تنقشق كانية هكا نقشق كان تعدى السفا تنقخان السفا قشيش السفا قشيش تنية أروح مساكي ريحون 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 طولنا يوث تالا تالاني يقرباشن الناس أنا نفض غاد سوا الناس أنا غما ثوغيس ريحان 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 ذي غفن تالا الناس فض غاد سوا ريحان ذي غفن ثاني غا قرباشن الناس أنا نفض غاد سوا ثوغيس عدى سوا هكا ما يسوا يقرد قرواش هكا يقرد قرواش قمست تقلاط قمست تقلاط بويث تريحا غاشو تريحا إفكاز دابا يوم جمعيت هكا ما تيجمع قيم غورس الناس اللي معنا كاين ما قلت تقبل قرواش والناس كما غا الناس كما تقبل قرواش غينو يعني ما تشوف دايما راه يتقن الناس يربح عدا يوغيت يسعد خامس قرواش ني تشرف في الناس تقمز مكان كان ني ثبورت يقان دينا ويقان دايني التعشين تثيدس تقشيش العادي ثرفت إلى السادس في الناس سلايس نداثنا تعدان تروح تبعيت شيعات يماس دي غني شيعات تبضع غورس أثذورس تقيم دينا غورس الميديا بس طفت تعدى تقرأت الدبير بقى تقشيشني غا الدبير انت تعدى تغرقزني بلتماس قيمة كاين خير بوسان ناس ترى ذي تزرد قريباشينا نتا قشيشنا سميس علي زرزر قرنس علي زرزر قشيشني الناس الناس همك زيكني شاضد في اللي ثري من خاطر تسنا ثني الناس زيك شاضد في اللي وكان الرق دايني ثرى ما تزرو الناس تزرو وانا مسكين يروح البيرني ليه ترو ليش يسوي لنا الناس وغرس مسدن تيفاريين هرا علي زرزر مسكينة نانا ثنا غزدر داخل البير السنين حسن دي حسين دي قربيو تلف سنيك يخفي واش يخدم هما الميدي ميدا زكاوني صباح زيك كاد الشيخ هذي يدن يسري غير الهدور يسري بقشيش يقربوش النية هذا سيستولي والتمسها داخل البير هسيني وغرس مسادن تيفاريين هرا علي زرزر مسكينة نانا انت تزدار سيني حسن دي الحسين دي قربيو تلف سنيك يخفي واش يخدم هما عدا غيميرني الشيخ الني يروح يلو عن رقازني ينيس عمر الفير الناينك شي نلقى الفير الناينك ينيس صراحة عدي روحد أكيد يروح يسرع يسمع حسيس يسرع نتا يسرع الشيخ الني إلى هذور الني يوزا غير الزاد لكن يوزا يفيق باش الني الدار يوفاتينا دي غنداخل البير عدا الناس داك صابر مي وردنا ضايق شتا شوف الناس كاين يغدا علي زرزر الناس ماشي دا قريباش عدا حكاياس الناس تهنا ذو التما ثقينا ندي اسم بابا إذا روحنا ذكرت داخل البير
يعدي غير في تنطوثني ساعات سين وساعات سين ورش حسن دير حوسين يرفدي تيد يرندي قردانني يبوتي تسخن يرد قشيشني يعدي يحكيت يروح يبويث ارثالي اني قديش وش في عاود دوشاف يسرد ثينا يعدي عاود يسوى قماني حريا يشوف الكلام حريا يقعد دقشيش يعدي حكايتي ورقازني هكا يمس يحكي ورقازني الناس سام كارس نخدم يتاقي تينا كندي سعنيك من رفديتيد يبوتي تسخاميس تينا غيعدي غيمير يقنت ديرو عوذيب هكا وسالتي الزغور ديرو عوذيب تصنش ديرو عوذيب أمير نكي تلتي الزغور هكا واس يبو دا قررني نسوق مديني يقول يقدريت الكلية يسبنت صراح ترزف قشيش تني أثبوان قطار بكسوم لك وضع السفنج أثبوان سيميري يماس تسنى ديلي سندات الله ناس تاني يليم أتسن تربيبتي فينا الله يباك بوسين ورش تانا عاليني زرزار ترسف كان قلتو غار الدراثيد الناس ساسس قطار بكسوم ناس تاني يليم تشيت ناكي ميه واخذ ماس أتسفو ناس تيقول جينا نتوزر طراهن يعرف البطل تماشوتي والواد حكاتي دي ورا والجواد يفك تماشوتي ورا فيك ورزقيو سيقرا الثقيمي إذا متسوى بالقاع اسمي سيقرا الثقيمي دافو ناس ديبو جيلا أما شعوا ونحو دافو ناس ديبو جيلا ورجل وزور ما زالت رنور